بسم الله الرحمن الرحيم. أحبتي وأصدقائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمشيئة الله تعالى اليوم هنركب مع بعض عطر من أروع العطور النسائية، هو عطر بليجرز. عطر بليجرز طبعا كل عطر زي ما انتم حضراتكم عارفين بيكون يعني له افتتاحية أو مقدمة، وله قلب أو وسط العطر، وله قاعدة أو مؤخرة العطر. فبالنسبة لعطر بليجرز، مقدمة أو افتتاحية العطر بيكون عبارة عن مسك الروم والفلفل الوردي والبنفسج والتوت الأحمر ومعاها روائح عشبية. أما وسط أو قلب العطر بيكون عبارة عن الورد معاه الزنبق وزهرة الليلك والياسمين وزنابق الوادي وإبرة الراعي. أما القاعدة أو مؤخرة اللي بتظهر في نهاية العطر يعني عبارة عن بيكون روائح خشبية، خشب الصندل والباتشولي والمسك وخشب الأرز. على بركة الله احنا على أساس إن احنا عايزين نصنع أو نركب في البيت عطر اللي هو عطر بليجرز النسائي. حضراتكم لازم لينا خامات اللي هو عبارة عن زيت عطري اللي هو المطلوب اللي هو زيت عطري بليجرز، ومعانا اللي هو الخامة التانية عبارة عن كحول إسايل تركيز 96%، والخامة التالتة عبارة عن الجليسرين. واحنا اتفقنا الجليسرين ده متوفر في الصيدليات البشرية أو في أماكن المحلات العطارة متوفر فيها، أو محلات أدوات بيع المنظفات والكيماويات اللي هو الجليسرين. بنستخدم بعد كده عندنا اللي هو الماء المقطر، والماء المقطر زي ما حضراتكم شايفين معبأ في أكياس، معبأ في أكياس. الأكياس دي بتكون موجودة في أي صيدلية بشرية، اللي هي بيكون عبارة عن الكيس عبارة عن 10 ملي. بتشتري كيس أو 2 هتقضيك، ودي طبعا تمنها رخيص جدا. عايزين عبوة، والعبوة اللي عندي هنا حجمها 30%. العبوة اللي عندي هيكون 30% مع مراعاة حضراتكم. طيب لما باجي عايز أعمل عطر حريمي أو نسائي، يعني بيكون أخذ في الاعتبار إن يكون الزجاجة برضو شكلها يتناسب مع يعني ميول النساء ومواصفات نسائية. يعني الإزازة يكون شكلها حريمي، ما هو الشكل رجالي. أما بالنسبة للحاجة اللي هعوزها بعد كده، هحتاج مخبار مدرج 10 ملي أعبي بيه أو أعاير بيه كمية الزيت العطر اللي أنا عايزها، لأن هو أهم ما في الموضوع. وبعدين لو ما فيش عندي يعني ما توفرش مخبار مدرج، وده موجود في أي حاجات بتبيع الأدوات الزجاجية الخاصة بالمعامل والخاصة بالجامعات وزي كليات الطب وخلافه، متوفر في بيبقى جنبيها محلات بتبيع الحاجات دي، وبتبقى متوفرة ورخيصة أيضا. مش موجود، بتشتري سرنجة من عند أي صيدلية بشرية أو بيطرية، وبتشتري سن تركيب العطور وبتركبوا عليها. تصلح ان حضرتك السرنجة دي مدرجة لحد 20 ملي ان انت تسحب بيها اي زيوت عطرية. الكلام ده الحاجات اللي احنا هنعوزها في لتركيب الزيت العطري. طيب على بركة الله، انا قلت لحضراتكم ان احنا عندنا حجم الزجاجة عبارة عن 30 ملي. اللي هشتغل بيها النهاردة تركيز 20 ملي، هشتغل في تركيز 20 ملي، هيكون تركيزها 20%. واحنا قلنا قبل كده في التفسيرات الخاصة بتركيزات العطور، لو حضرتك عندك عطر عايز عطر تركيزه 20%، فبيكون يعني معناه ايه؟ يعني ان انت هتاخد 20 ملي من الزيت العطري، هتضيف عليه 80 ملي من كحول الإسايل، هتجمعهم الاثنين مع بعض هيدوا لك 100 ملي من العطر تركيز 20%. بس انا مش عايز الناتج اللي عندك في المعادله 100 ملي، انا مش عايز 100 ملي، ده انا عايز 30 ملي. يبقى ال 30 هحطها تحت ال 100 واروح ضربها في ال 20 اللي في الاول، هيبقى اضرب 20 في 30 على 100
هيبقى هحتاج كام؟ ايوه 6 مللي من الزيت العطري. يبقى انا على اساس اشتغل او اعبي الازازه دي تكون مظبوطه تركيزها 20%، هحتاج لها كام؟ هحتاج ليها 6 مللي من الزيت العطري. على بركه الله هنشتغل او هنشوف المطلوب ايه. هنشتغل في الموضوع دوت. يبقى انا عندي الزيت العطري اهو متوفر، وهناخد بالمخبار اسهل واسرع. واحنا قلنا اتفقنا ان احنا في معلومه هامه، ان احنا دايما في العطور للتسهيل بنشتغل بوحده الاحجام او وحده الحجوم وليس الوزن. يعني ما توزنش على اساس ما تتعبش حضرتك وتحط ميزان وتكلف نفسك، ويعني بتبقى يعني عمليه متعبه ومرهقه شويه. فانت حضرتك هتجيب المخبار وتعلم على 6 مللي. انا كل المخبار ده مدرج يعني سنتي كل 10 شرط بملي، وماشي في النهايه اخره اهو كده 10 مللي. النهايه كده اخره هنا كده 10 مللي. انا عايز 6 مللي، فباجي اشاور او بعلم على ال6 مللي على اساس ان انا اكون شايفها. طبعا حضراتكم انا في الضوء معكسني شويه، فبشوف ادي هنا ايه ال6 مللي اهي. بالنسبه لل6 مللي 6 مللي هنا. طبعا في هنا تحت هنا في المخبار في جزء موجود في القاعده البلاستيك اللي هي شال المخبار. فهعبي ال6 مللي من الزيت العطري اهو. حضراتكم هعبي 6 مللي من زيت عطري اللي هو بليجرز. وقلنا العطر ده من اروع العطور النسائيه، لانه طبعا عطر يعني بيكون قوي وبيكون ثباته وفوحانه عالي، فبيصلح للنساء عموما. احنا كده هنعبي او عبينا كده 6 مللي من الزيت العطري. لسه كده حضراتكم لسه شويه حوالي مللي، هنحط حوالي مللي كمان. دولت عباره عن 6 مللي من الزيت العطري. بنبدأ نفرغهم في الزجاجة اللي هي الزجاجة الفارغة اللي عندي. يبقى احنا كده فرغنا الزيت العطري في الزجاجة. العملية سهلة وبسيطة، ما هياش معقدة ولا أي حاجة، ولا محتاجة سر حربي، ولا يعني ولا يقول لك يعني في يعني مش فيها أسرار ولا حاجة حضراتكم. بس هي عملية تجربة. حضرتك يعني لابد يكون عندك دافع للتجربة والمغامرة. تعمل هتشتغل إن شاء الله وتطلع نتائج ممتازة. اللي أنا عندي الجليسرين أهو، ومعبيه في قطارة معينة بلاستيك برضو بتضغط عليها بينزل منها اللي هو الجليسرين. احنا هنا حاطين 30 مللي، عند النهاية هتكون 30 مللي في حجمها النهائي، فهنحتاج ليها ما يقرب من ملي ونص من الجليسرين، يعني في حدود 30 قطرة، يعني نقطة من الجليسرين. بعبي 30 قطرة حضراتكم، وباخدها العملية بالتقريب. ما هياش برضو قلنا زي كيمياء أو حاجة، لا أنت حضرتك يعني بتكون مع الخبرة والممارسة هتكون إن شاء الله عارف كل حاجة. ضفنا الجليسرين حضراتكم. بعد ما ضفنا الجليسرين اللي هو أنا بستخدمه بصفة عامة كمثبت، وأنا في فيديوهاتي على القناة يعني ردد على بعض الأشخاص يعني والناس، يعني مع احترامي ليهم، بيشككوا في قدرة الجليسرين على إنه يكون مثبت أو كمثبت للعطور، ولكنه من أروع وأسهل وأرخص أنواع المثبتات، وما بأثرش على فكرة على روائح العطور المستخدمة. صحيح إن إحنا ممكن نستخدم يعني مثبتات زي المسك والعنبر والحاجات اللي هي الطبيعية اللي هي بتدخل كنوع من أنواع الزيوت العطرية الشرقية، ولكن لو زادت الكمية أو اللي عن حد معين هيأثر على رائحة الزيت العطري الأصلي اللي أنت عامله في العبوة اللي عندك. بعد كده ببدأ أضيف الماء المقطر، نفس الكمية اللي ضفتها من الجليسرين. احنا قلنا هنضيف حوالي مل ونص من الجليسرين، أيضا هنضيف مل ونص من الماء المقطر. وأيضا برضو في فيديو برضو على فوائد إضافة الماء المقطر
والرد أيضا على من يشكك في قدرة الماء المقطر على أو في إضافته على العطور عموما، لأنه له فايدة عظيمة جدا. لابد إن حضراتكم تشوفوا الفيديو دوت، هيعجبكم، لأن من الحاجات المهمة اللي احنا بنضيفها على العطور وهي الماء المقطر. بضيف 30 قطرة من الماء المقطر، وبرضه بالنقط أو بالقطرات باخدها بالتقريب، وبنبدأ نضيف الماء المقطر. حضراتكم احنا ضفنا الماء المقطر والزيت العطري والجليسرين، يعني بحاول انا ادوبهم مع بعضهم حتى يحدث تجانس واذابه لهذه المكونات. بعد كده طبعا انا مش يعني الازازه كده خلاص كده، باقي ليها هو كحول الإيسايل اللي احنا بنجيبه. ولابد ان حضرتك تكون بتتعامل مع حد يكون مصدر ثقه، تجيب كحول إيسايل 96%، لان طبعا في ناس ممكن بتجيب كحولات من الرخيصه او من مصدر مجهول او مصدر غير ثقه، فممكن يكون في كحول ميثايل اللي هو الميثانول، ده له اضرار كبيره جدا على الجلد وعلى البشره. فحضراتكم ان احنا بنستعمل كحول الإيسايل اللي هو الايثانول في صناعه العطور. ببدا اكمل الزجاجه لنهايه العبوه، لان انا خلاص ضفت كل مكوناتها تقريبا. قبل النهايه بشويه بسيب فراغ كده، وابدا حضراتكم نرج الزجاجه جيدا. طبعا حضراتكم بنرجها حتى تمام امتزاج المكونات مع بعضها البعض. بعد ما رجينا بنكمل، بنلاحظ ان كل المكونات دابت، ببدا اكمل الزجاجه للنهايه بالكحول. كده انا خلصت العمليه. ببدا احط الاتوميزر او البخاخ او الرشاش زي ما بيسموه، وببدا اقفل العبوه، بحط الغطاء الخارجي. وفي بعض الناس بتسال طب ممكن تغلفه في اي ورقه كرتون او اي كيس بلاستيك يكون غامق اللون وتحطه في الثلاجه يعني يوم او اتنين. يعني القصد ان انت يعني حضراتكم في ناس بتحور الموضوع وتبدا، القصد ان انت حضرتك بتحط درجه حراره مناسبه لعمليات التجانس يحصل فيه تجانس. يعني مش معقوله ان يكون مصنع عطر يحطه في درجه حراره فوق ال 40 مثلا او فوق ال 30 واقول ده لا. درجات الحراره العاليه بتاثر على العطور على عكس درجات الحراره المنخفضه، والضوء يؤثر على العطور على عكس عدم وجود الضوء. ولو اتضاف له ولو موجود مثلا رطوبه او مفتوحه العبوه فبيحصل فيه تاكسد واكسده واختزال للعبوات اللي عنده، بيفسد الزيت العطري الموجود وممكن يديني روائح غريبه. باخد العبوه احطها في الثلاجه يوم او اتنين، مش متوفر خلاص مش مشكله، لان دي زيوت يا جماعه تركيب، ما هياش زيوت اصليه من زيوت الماركات، يعني ما هياش يعني شغل شركات عالميه، دي زيوت نازله جاهزه على اساس حضراتكم تشتغلوا بيها وتطلعها في نفس اليوم تستعملها في نفس الحال، مش فيها اي مشكله. فباخد العبوه واحطها وبعد كده بطلعها، مش متوفر بستخدمها على طول. انا ليا رجاء من حضراتكم الدعم باللايك والمشاركه في القناه والتعليقات الجميله على اساس حضراتكم نكبر بيكم وتشجعونا. والله يعني احنا بنقول الكلام ده يعني سبحان الله وفوق كل ذي علم عليم، واحنا ما بنقولش الا الحاجه اللي تنفع الناس، وما بنقولش حاجه يعني ما نكونش عارفينها، لان الكلام ده عن علم وعن دراسه وعن يعني شغل عملي بفضل الله سبحانه وتعالى. ونقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ادعمونا وكن شاكر لحضراتكم شكرا جزيلا. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.